Bruska, Pirosvahie, Parti Demokrati Kurdistani, شبو بارتي أعمال بارتي ديمقراطي الكردستاني السوري. ترقية التهنئة للحزب الديمقراطي الكردستاني إلى الحزب الديمقراطي الكردستاني السوري. السيد سعود الملا سكرتير الحزب الديمقراطي الكردستاني السوري. المكتب السياسي وقيادة الحزب الديمقراطي الكردستاني السوري بمناسبة مرور 65 عاما على تأسيس الحزب الديمقراطي الكردستاني السوري نتقدم إليكم بأطيب التهاني لكم ولكوادركم الأعزاء وأعضائكم وداعمي حزبكم العريق والمناضل، ونتمنى لكم التقدم والتطور المستمر دائما والنجاح في تحقيق كافة الحقوق الوطنية والقومية والديمقراطية للشعب الكردي في غرب كردستان. كان الحزب الديمقراطي الكردستاني أول حزب سياسي كردي تأسس في كردستان سوريا قبل 65 عاما، أحد أهم محطات النضال السياسي المنظم في سوريا لتنظيم الجهود والقدرات وتوجيه الشعب لنيل حقوق ومطالب الشعب الكردي في سوريا. الحزب الديمقراطي الكردستاني سوريا كحزب معتدل وشجاع وجدير بالثقة تأسس من قبل شعب غرب كردستان في الماضي، وهو الآن ضمن الصفوف الأولى في ساحات النضال والتطبيق دائما. والعمل النضالي ومحطات النضال الشعبي الكردستاني المختلفة في سوريا هي التي تشهد على هذا الحزب الذي جاء ليعبر عن معاناة شعب كردستان سوريا، ولطالما كان رائدا في النضال من أجل نيل حقوق وحريات الشعب الكردي في سوريا. وبهذه المناسبة نؤكد من جديد تحالفنا القوي وصداقاتنا، ونصر على تعزيز مبادئ الحق والصواب في النضال المدني والديمقراطي وتحقيق جميع أهداف السلام والحرية والديمقراطية. ونهنئ الحزب الديمقراطي الكردستاني السوري في الذكرى 65 لتأسيسه، ونحن على يقين بأن العقبات التي تعترض النضال من أجل الحركة مؤقتة، وأن النضال الحقيقي سيستمر في نهاية المطاف للأحزاب الأصيلة والجماهيرية، والاستمرارية المثمرة ستبقى لنضالكم المدني والديمقراطي. بالنجاح والتوفيق. المكتب السياسي للحزب الديمقراطي الكردستاني 14 حزيران 2022. احترام جميع الخصوصيات وعلى أساس العدالة والمساواة والشراكة الوطنية بين كافة السوريين. لهذا دورنا في المرحلة القادمة هو دور أكبر، وتنتظرنا تحديات نأمل أن نرتقي إلى مستوى هذه التحديات. بالذكرى 65 لتأسيس الحزب الديمقراطي الكردستاني سوريا. أحزاب المجلس الوطني الكردي في سوريا، جبهة السلام والحرية، المنظمة الآثورية الديمقراطية، الأحزاب الشقيقة والصديقة، منظمات النسوية، منظمات الشبابية، المرأة الفاضلة، الحضور الكريم، شكرا لحضوركم وتجشمكم معنا، وأقول لكم أهلا وسهلا بكم في هذا الحفل الكريم. اسمحوا لي أن أتلو على مسامعكم بيان الحزب الديمقراطي الكردستاني السوري بمناسبة التأسيس عام 1957 في ظروف محلية وإقليمية ودولية دقيقة ومتشابكة. انبثق الحزب الديمقراطي الكردستاني السوري، فكان التأسيس في 14 حزيران 1957. السيدات والسادة الحضور، الأخوة في الحزب الديمقراطي الكردستاني في سوريا، اجتمعنا اليوم للاحتفال بالذكرى 65 لتأسيس حزبكم المناضل. وبهذه المناسبة نهنئكم ونتمنى لكم دوام النجاح والتقدم.
ومن خلالكم نهنئ جميع أعضاء وكوادر ومؤازرين حزبكم. إن تأسيس حزبكم قبل 65 عاما كانت تلبية لضرورات تلك المرحلة التي عانى منها الشعب الكردي من الاضطهاد والظلم والتهميش حقوق الشعب الكردي في سوريا. سالفجرة شيز بيجايا بمزرعتنا بارتي ديمقراطي كردستان سوريا نابي كتاب إسكالي كردستان سوريا أمي لاين قالوا أندام جمهوري بارتي بيروزكين وبريديا سركفتنا بردوام شيء قلبرا هجاية وبتني هو أف بناء إلو تيرا درباس بين بناء كلك هستيارا و چارنوسا قلي ما باستيجي بردستايا هكا أم بزيركي كاربن درفة بالدنيا وبابندي بروجيا نتوية بابندي ربازة برزا هل بدوي جيني ندورين أكثر دكيا سروكي